عندك شيء تقوله؟ لا. شو تحب تقول؟ اعتقد يعني شو اسمه، من سالتني شنو اللي راح تحصله بهاي الجريمه، الاعدام هو يعني رد الكافي. الرد الكافي. يعني السامع وراح يسمع هاي الحكاية 100% ما راح يفكر يخطي هيك خطوة ولا تتداول براسه. نصيحة، يعني انت مريت بهذا الشيء وراح تنال جزاك العادل. نصيحة لبقية الشباب اللي يفكرون هذا تفكيرك واللي يمشون ويا اصدقاء السوء واللي مثل ما يقول انه يتعاطون المخدرات ويتناولون المشروبات الكحوليه بكثرة لحد يعني اليوم، من هذا المكان رسالة توجهها للشباب اللي يحذون حذوك واللي يحاولون بين حين والاخر الاساءة الاب او الام او الاخو او الاخت. يخسر كل شيء بالدنيا. انا خسرت عائلتي اللي هم اهلي. معلومات استاذ، هو متزوج وعنده طفل. وعائلتي اللي هي زوجتي واطفالي. خسرت زوجتك. وين كانت بلحظة تنفيذ الجريمة؟ عند اهلها. لو موجودة تقتلها؟ مشاهدينا الكرام، رسالتنا من هذا المكان الى جميع العراقيين واولياء الامور بالتحديد: متابعه ابنائهم وعدم تركهم فريسة سهلة بيد اصدقاء السوء. ورخصتك استاذ محمد. نعم. رسالة عن كل الناس نوعا ما، الولد من يكبر ما ينعاف، يعني بالكلية خلص عافى انتهى، تبقى المتابعه. تبقى متابعه. تبقى المتابعه. نعم. نوصيهم المتابعة المتابعة المتابعه. نعم، الله يحفظك ويسلمك. واحنا نطالب ايضا جميع العراقيين وخصوصا اولياء الامور بمتابعة ابنائهم وعدم تركهم فريسة سهلة بيد اصدقاء السوء، تجار المخدرات.